ابو علي. حجينا. شوف لنا الموقف شلونه. والله حجي ذولاك. لا عالج، ليش واقف ابو علاوي؟ ان شاء الله حجي، ان شاء الله. يلا عالج عالج بالرشاشه بالحاديه. يا زهراء. يلا بعد ايش تنتظر؟ حجي ما دبرها بالحاديه. ليش بتدبر؟ ليش ابو علاوي؟ صوت عالي حجي. ذبح بي كيسي. اي حجي والله. اي بس عالج، بس عالج رحمه لاهلك. يلا حجي. يلا يعني. حجي هاي ثقيله. ابو علاوي معود عالج، صدق كذب. حجي ما دبرها. عالج برشاشه. اي حجي والله والدي. استعجب علاوي معود. تمر امر حجي. حجي ما ادري شلونها. ليش بيه؟ ما ادري شلونها. حجي اخاف من صوتها. اجيب لك مسدس مال مي، خاطر الله ما تقول انت شنو؟ حجي هاي سلاح مال البيت جايبه عالج بيه. شنو سلاح مال البيت؟ حجي سلاح الشخصي. يلا عيني عالج، بس عالج رحمه لاهلك عالج. تمر امر حجي. يلا يلا ابو علاوي، يلا سبع. يا زهراء. يلا ابو علاوي. اللهم سدد رميته. عليك يا ابو الحسن. حجي قصته قصته. هاي يا ابو علاوي، هاي داوم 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 ابو علاوي داوم. عافيه بالسبع. شنو هذا السلاح هذا؟ ما بي صوت. حجي هذا كاتم. يلا يلا خوي ابو علاوي يلا. دير بالك. يا اي الطيار الطيار وقع. حجي مو ضمن المدى. حاول حاول، مطى زايد. عليك يا ابو الحسن. حجينا. عيني. خبرنا على زهراء تجي بس حسن. ابو علاوي عالج رحمه لك. خدمتك حجي خدمتك. عالج. هذا ابو الهمر فات منا هسه. يا حجي ذيك العمر. اي ضربه ضربه. بالتاير؟ اي الى وسقط حنون في ارض المعركه، مغمى علي لان اللاستيك رجعت على خشمه. انا لله وانا اليه راجعون، وليعلم الذين كفروا اي منقلب منقلبون.